حلو. البيضة. ها. إيه. من البيضة مهيوب الحر. والله ارمي ارمي ارمي. لا محترف ما شاء الله. اكو لا، فقرات حجي كثير ما يسوي. هذا شو اسمه لو تسويه اي. يعني تونس اكثر من البثوث والجولات، هاي ما تفيدك هاي السؤال. طلب من المتابعين خبصوني خبص. حلو. انت الحلو. انا سامع صوته بس ما ادري وين. هو كان اكو صدى. اي ادري بيه هسه بغيت. بغيت. وانا الدبل شنو الفيلم؟ شباب انا ما متعود هيك، الشاشة صايرة على المربع، فلازم يصير لازم هيك. تدري ايش قاعد يتعب عقيل؟ اه. شنو الاه؟ ترى وقفه فاتح بث الولد. لا تمك. اي عافية. اي والله. ما حد يفتهم يا شباب. بارك تعال ابو تعال. ناخذ تعال من بعدين بعدين بعدين. بارك شو شجع انت، برشلونة ريال؟ مو ريال بارك. مدريد الجوية ولا ارسنال؟ طب انا يوتيوبر. اذا اجيب لك كريستيانو هسه يهوس هنا. آه. وين؟ فوز عليه واجيب كريستيانو. فايزين. اخوان شدوا تكبيس. لا شباب عنده ثقة قوية كلش بنفسه، يقول فايزين. لا فايزين. راوي المستوى شباب، راوي المستوى ربعنا، راوي المستوى حبايبي. طب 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 يا زلمة. ديوانيه قاعد بالديوانيه صار. ما ترد علينا. من البيض، من البيض، من البيض مهيوبه. عقول شلونك عقول؟ شلونك حبيبي، شو اخبارك؟ بدور قلبك انا ليش ما صغر الشخصية هم طيب. محمد ساعد يا حبيبي. هلا. غفار. حسيتها ما شباب نحرق الجولة حرق، نحرق الجولة حرق شباب. تكبيس اقوى اخوان. إيه، والله العظيم. فزنا. هلاية ليش؟ عشان راحت الغيم بعد نفس السكور. لك غير لك غير عطيني سوي شيء. علوش. اصبر اصبر اصبر، صافي جايك انا، اعطيني شوي جايك جايك اونسك اونسك. شباب اخير الثواني شباب. ضاف وخر. ولد بس تكبيس يا ولد. لا يتدخل؟ شلون عرفت؟ وين رونالدو بالله؟ فوز فوز فوز. حلو. يا ولد قفاز قفاز. يا ولد هم عندهم قفاز طبعا قفاز. يا ولد 10 ثواني يا ولد، 10 ثواني يا ولد، بشرفكم لا ابدعت الخوه يا ولد، اذا اكو خوه بالموضوع. جولة اخوان. شايف اذا بث هيك انا شو اسوي وجهي ماكو. اذا ما بث عقيل والكعبة انا كل شيء عندي. كلنا عندي بس ما اعرف. هسه اخي علمنا علوش. اذا ما هرجكم هرج. سوداني. شنو هاي؟ ارحب. حلو فزنا. ارحب السوداني، مشتاقين اخي. طلع عمكم وعمنا كنا وينه؟ كريستيانو تعال كريستيانو تعال هردوك. تعال عوف جورجينا شلبت فيها ما شايفها؟ شنو؟ هي يما جورجينا، يما جورجينا. يا جورج. مرت هردوك كريستيانو. هردوك. يا اكيد. موسى شو اسمها انجلينا جولي. هاي سوداني الحب. هاي هم هاي هم. شو منغولي هذا؟ علم. متابعه. ترى ارقعك بكره ذهبيه، هسه اجيب كره ذهبية ارقعك فيها. وين اجيبها؟ جورجينا حضر الشاي يمنا ضيوف. حضر الشاي، حضر حضر، عوف الجهاز، عوف. جورجينا ساعدني. ها. حلو، ارحب زيودي سوداني، منورين. كريستيانو. حبيبي تفضل. بحبك كثير. هوسة عراقية. هوسه. هوسة عراقية. محمداوي. اكو واحد يبث هيك سعودي يموتني من الضحك. الحرش يخلط. ايه. وشاهين الحرش يخلط. حلو، جو حلو. جيب لنا باتمان علوش باتمان. رقيوة. طبعا صح والله، مدينة سمعنا نادينا، تعال باتمان يردو دعوف. السلام عليكم. من يطلع من الكوكب؟ اي ما اعرف، واحد اسمه بارق شاقينه شيء والله. لا، بارق يشق بطنك من الضحك من يطلع الاله الحر. وحق الحسين. راح تضرب حره؟ وياكم باتمان لمحاربة الفاسدين ونشر الخير. حبيبي انت غير بالعراق، وين اكو باتمان بالعراق؟ حسب الرشوة. تباتم حيفز. بارق ما اسمعك ترى اجيك. حلو ايوب. اخرب ان رجعت بطيارة. اما الله يساعده، ترى يتعب هواي، ما شاء الله، والله عاش سيده. خدمتك عندك فد شرير من هنا من هنا ترى. عقيل لو تموت ربع ساعة ما تبث هيك، انت لو تموت. والقران وقفه، وهذا وقع يتحرك يعني بالغرفه، يروح ويرجع ويهوس، يعني من يسد البث عرقان. هو هسه عرقان انا. عرقان ولينا شنو؟ لا بس حلو هيك اختلاف بالبثوث العراقيه، والله دعموه اخوان، يستاهل بالقران. بالمناسبة ترى انا الوحيد. لا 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 تحكي، لا تحكي بالدعم، لا بعد ما يدعمونك بالكعبه، اسكت بثيج. لا ما تحكي على الدعم، ما تحكي على الدعم. الوحيد شو اسمه بالشرق الاوسط خلينا نقول، مو بالعالم، يجوز بالعالم خلينا نقول اللي ابث full body. لا لا لا، اكو يبثون full body، هذا السعودي شو اسمه؟ اكو واحد سعودي يحط مونكدل؟ شخصية مونكدل؟ يحط شخص، اتوقع هيك اسمه. ما كده صديقي ما عنده full body. تدري ايش قد سعر ال full body؟ خليني ساكت. تدري ايش قد سعرها ال full body؟ ايش قد؟ غالية كلش هاي، عدا انه لازم تسافر يلا جيبها. ما موجود. اكو اختراع كلش اسمه غالية. امازون. امازون. يعني تعبر الالف؟ شنو الف؟ ترى بس الحاسبة اللي مشغلها صارت 3000 دولار هسه، بس الحاسبة اللي مرتب بيها امورك، بس الحاسبه، بس الحاسبه. با با انا كل شيء عندي، PC، mixer، هاي النظارة اللي عندك، وبس ما اقدر، يعني حتى لو يعني اذا عندي بس الايدين ابث بس شو اسمه body. شوف برا، اي بس body، بس ايديك وراسك. بس شنو باللعبة وما رجلين. انت قدام العالم شو تبين؟ هي رجلك هيك تتحرك تلقائيا، هو يحركك اياها هيك. لا انا انا اقدر احرك رجلي هيك، فاهم؟ حلو، يعني مال رجلين الغاليه. لا انا مو بس رجلين، عندي هنا بالكتف، شوف راح احرك الحساس هذا، وعندي بخصر واحد هذا، وعندي اثنين، وعندي بهذا الكتف، حتى شنو اهز كتف هيك. غيرنا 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 علوش. كريتوس ما شاء تعال. الله. قبل لا يروح. زين، ايش عندك لوكيشنات؟ لوكيشنات شنو؟ اماكن يعني مثل هذا اجا. كريتوس. ثواني بس يلا، اكو اثنين، خليني من اكتب وجهكم. يهوس؟ تعال ابن ايش عندك هنا؟ لا لا، كلها كتبتها، تجين انت؟ هاي شنو هذا؟ خلصت الجولة، خسرنا شباب، راحت وناتنا. بارق، احنا ما متفقين، جوكم، خلينا نعيد اللعبة. يا ولد تكبيس تكبيس يا ولد، وضيفوا انت الدراجة. وين ببغداد؟ انت ببغداد؟ انا عايش بكوكب الارض 313. ما ينطى عنوانه. شنو السالفة؟ والله. ترى انت كريتوس بس بالبث، يعني مو بالحقيقه، ايش فيك؟ والله بارق هوس. رجاء. دكتور. وش بطنك يا عقيل؟ عقيل. هوس هوس بداعة امك. عقيل، ايش عندك اني؟ لا لا، هوس ما ياخذون الجولة بعد. دخل. دكتور، والله دخل دكتور بعد. حي حي دكتور، حي. يلا هوس له، هوس للدكتور. شغله طلابه عندنا ويا الدكتور. ايه، طلع بعد ويا الدكتور. دكتور، باوع بداعة امك. وان كبسوا، احنا 9000 هنا. ولد يا هذا ولد، مربع احنا هم ترى. هواي هنا هنا يا ولد. شنو الوضع؟ ترى نوصل ل 15000 تكبيس. هنا يا ولد، هنا وضيفوا الدراجة وان تكبيس، شدوا. والسودان. تكبيس تكبيس. طقها تكبيس. ثلاث مرات هيك وعوفها. ضعفنا ويا الدكتور، ما وعدنا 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 ويا الدكتور. حلو، لا لطيف والله لطيف. طلع. وين قلب قلب ابو المية يا ولد؟ اخوان، قلب ابو المية، قلب ابو المية. شنو اخوان. هاي؟ قبل شوي رايت رايت. قلب ابو المية اخوان. تبارك. شفت شباب. اخوان شلون؟ اضربون ال double شباب. اخوان. اخوان، double. قلب ابو double. المية اخوان. double، ترى صار عندهم مستوى. شباب ال double، شباب ال double تخرب. انت له بالسيف. حيك دكتور، حيك دكاترة. كفو. بعدنا ويا الدكتور ريمه. بارق علمنا خلي يعلمنا شلون يسوي. بعدنا أخوان، ويا كل من وش اسمه ما يتصر المهنة هو. والله بس أنا بعد شو تغير لأن أنا منو شوي تقدر. يعني، لان انا مطلع فعرفت شوي تفاصيل، هسه صدمني والله. اخوان اخوان، double. أخوان، double. double وقفاز، يلا. اخوان، double. هو بالهدف ما نقدر، بالهدف هو ما يتعبك، دور عليه بالهدف. double يا ولد. او هذا سي جي، هذا سي جي سلمان هذا. شباب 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 شباب، كلنا ايد واحده شباب، كلنا ايد واحدة شباب. yeah. so yeah. stop nigga. yeah. stop nigga. yeah bro. مسوي تان هذا. هلا هلا، هاي الشخصية شو اسمها؟ الفضائي العظام، ما ادري شلون، هذيك حلوه، هم حلوة هذيك. اسمها alien، ما عندي اياها. هم تشتريهن هاي بس الشخصيات؟ اجيبها تقليد، ايش إيه، يحمسون صح، كلمة صح. تقليد. ايش هذول الشخصيات انا مسويها. تقدر انت تسوي لك هاي وحده؟ الشخصيات انا مسويها، اي هاي انا مسويها. هاي كلها سوي لك 3D مال واحد. كلها. باوع، سوي لك مال واحد، مثلا سوي مال هذا على التوقي، ما ادري شو، حلوه. مفكر بمواضيع يعني عراقيه، ان شاء الله مستقبلا جاية. إيه، عندنا بس شخصيات بارك ترى تدري، حلوة يعني. الشخصية أبو الواحدة تاخذ علوش. منها اقل شيء، الشخصية الواحدة علوش. تاخذ منها اقل شيء شهر حرفيا، بدون كذب، شهر يلا اصمم الشخصية التعبانة هاي. سوي ابو قدامك. علوش، شوف جسم مو قرعه بس ما تعرف. صدق إيه. cover بس cover. يعني انا تحكمهم البارق علوش، ايش تحكمهم؟ ايش احكم؟ انا طلبت ويا بارق. حلو، طلع بعد. اكيد ضايج منك. شقوني ليش؟ شق بيك، ما اعرف. وهو اهم والله شيء ما أعرف بصراحه. كنت جابك تبور 12. هو الولد. شنو السالفة؟ انا متابع بثك، انا متابع. شنو هذا قاعد عليك؟ خرب انا قاعد عليك. قلت لهم ما اعرفه، يعني منو هذا؟ يعني ما مر علي. انت ما عندك تليفون ثاني؟ المفروض عندك تليفون ثاني هيك امور. لا عندي والله. شهد يمك. ايش سكتت؟ ايش سكتت ها؟ انت بالايوان؟ شباب شباب، العدو امامنا. بعد علني صارت العدو امامنا بعد. اقول لك الدكتور وينه؟ لا لا ما يدعم. ها شنو وين الدكتور؟ ما يدعم ضد صافي. هو الدكتور راح يضرب واحد. على اساس ترى حق الصدام صافي. ايه ثواني هسه أجي. يو شلون نكسر الا تعال حكم الاول يسوي شنو؟ تعال علوش. يا ستار يا ربي، ما مصدق وفاز. تفضل. ويحب هاي الشخصية هو. شنو؟ هاي الشخصيه. لا لا. الشخصية خلي يجيب الاساسيه. ميسي، خلي يجيب ميسي يسوي بيه شنو. تسوي بميسي شنو؟ يلا الحكم الثاني. الحكم الثاني شو تسوي؟ تجيب ميسي تخليه يدق شنو؟ ترقص على هاي ايش اسمها؟ لا لا شنو ترقص؟ لا ماكو بس شباب شنو. ابشركم شباب، انقلب جيم مو بث. اي بارك كمل. عدتك رجل، ايش تريد اقدر اسوي لك؟ ترى عندي اشهر هذا حال، ترى مشهور يغشك. خلي يكتب محبين بارق. حلو، اكتب لنا بس شنو نهاية البث؟ يعني صار ثلاث جولات افوز عليه. لك اولا إيه، ميسي أكيد. اخذ كاس العالم. حلو. 20 شنو تصعب عليه؟ كل عقلك انت؟ ثانيا محبين بارق على راسي هذا. ثالثا شنو حكمك ثالث؟ تخلنا صافي زعالة tracksuit الخايس. صدق صافي، انا شفتني ناصب كمين للطلي، شنو السالفة؟ ولا تقنع ولا تقنع حبيبي. ها عليك. خذها مني، جيب ميسي. عليك تعال. لا، ابو تياكو. راح يسوي شنو حلو. راح مو ابو اي ابو تياكو، راح اجيب لكم ابو تياكو نسخه خاصه. خليجي خليجي يركض. خليجي وينه؟ داي لبسه. لا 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 لا. كاميرا والله. هذا بس راس كأنه حسن صجمه. ارحب ابو تياجو. ارحب. سلمنا على دكتور عقيل. الله يسلمك. يلا احسب. حلو. بس ثواني، خلنا نطبق. لا 10 10 سوينا 10. هي ولا هو سهلة عليه، بس يلا يخاطرك. كافي كافي يا كافي. شنو؟ كاميرا واوا كاميرا واوا كاميرا واوا. هوسه هوسه بميسي، هوسه بميسي. معوق شو ميسي. هاي الهوسه البارق. حلو. بارق دباك على نفسك. يا ولد بعد خمس كنت أعرف. تكبيسات يا ولد كبسو. اخواني هاي الشاشة دوسها ثلاث مرات وعوفها بعد، لا تكبس هواي بس هاي دوسها. الشاشة ثلاث مرات اوف. حلو نسخ لصق. بارق. اسمع. حلو. كاميرا واوا. لا تفرح يا شامت، بعد بينا الحيل وبعدنا نشد حلق كل من علينا يعيل، خلها ما تميل الدنيا ويا عضاي، نظل اهل الدنيا وما نصيح كثير، خلها ايش ما تميل الدنيا ويا عضاي، نظل اهل الدنيا ما نصيح كثير، تعال تعال قضينا الباب. فصلت كاميرا فصلت واوا. مكسر فصل. كاميرا واوا. double double يا ولد ال double. يا ولد هاي المتابعين جايب لكم فشي. بعدين هذا اول مرة راح اراويهم اياه، بس اللي يحبوه هذا لهم خلصونا، خلص براحة بيه. لوفي. شو اسمه؟ يجيبك والله بارق نفس الضحكة بيناتكم. ها لوفي. هلا. شنو السالفة؟ شنو بقينا؟ بقينا عاد قبينا. غز. العب. يلا اضحك لنا مال لوفي. لا لا لا. ما ادري، ما اعرف اقرا انجليزي والله. بارق بارق بارق، واحد اطلع. بس المتابعين يعرفون، متابعين لوفي. لوفي. من يعرف جوكو؟ جوكو تعرفه يا ولد؟ موجود بس ضامن الصعبات جوكو. يلا روح روح بعيد، روح بعيد وتعال تمشي، خل اشغل لك هاي. يلا قبل تقمص الشخصيه. إيه، لعبت. يا. يا عمي هاي شيل هاي. لا لا، هاي هاي، استغفر الله استغفر الله، هاي. يا مو شاعت قلبك خرب. صافي، اذا تابع بارق تابعني انت؟ نا مرات. فنك ايش لابس صافي؟ لبس مال من؟ مال بس تانجرو. هذا شو اسمه، هذا الاخضر بماينكرافت اللي ينفجر؟ ستيف ستيف ستيف. كريبر. كريبر. يا ماينكرافت عقيل، وين ملحق على ماينكرافت؟ تعرف شنو ماينكرافت عقيل؟ انا كنت يوتيوبر سابق ماينكرافت. وانا اقول وين سامع صوتك؟ انت مو كنت ويا ذولا ويا ترى كنت ويا مصطفى جيم اوفر، ويا سلال الكركي، مرتضى الرضاوي، ترى يوتيوبر محنك موجود سلال. بعدين. هذا لا، الحرب بس. ريد سلال. لا لا، ابو علي هذا ولا. منو هذا؟ كريتوس كريتوس، ما تعرف كريتوس؟ لا شباب والله. زور ما بعد جاي اشتغل على شخصية زور، شبابنا بالتعليقات جاي اشتغل عليها. بارك لك معلومة. ليش يعني تسويها؟ الشخصيات اللي انا نطلعها اكو شخصيات جاهزة، okay، بس حرفيا اذا دخلت هاي الشخصيات تحت بث الحظر. حبيبي. طفى طفى المكسر. ايه، عليها حقوق، عليها حقوق الشخصيات. شلون الموسيقى؟ حبيبي صافي. رائد يحكي وياك. يلا انا راح اروح. رائد. يلا احنا بعد نطشر. يلا يلا علوش حبيبي.